الحاجة توحيد. يا ستار يا رب يا ستار، دي أغلى واحدة عندي الحج، لازم أروح. تروح فين؟ هسيب الرجل الزين في الكسرة الكبيرة دي؟ يا بنت اتقتلت، ما فيش عزا. ولو أطل عليه من بعيد وادي؟ خايف عليك يا بنتي، عظمك لسه مكسر من وجعة السلم. ما دام أقدر يبقى روح. طب يا حبيبتي خليك انتي واروح انا. لازم اشوفه بعيني يما، لازم. يا توحيد هنت عليك، دوقتيني طعم فراقك ليه؟ كنت عاوز ما دقوش أبدا. مكتوب عليك يا محمد تودع الأحباب واحد ورا واحد، الأول ولدك بعدين بنتك بعدين اختك وقبلهم ابوك وامك. اتكتب عليك تودع اللي حبوك وتعيش مع اللي كرهينك. كان قاصد مين اللي طخ توحيد؟ قاصدك ولا قاصد اخوك ولا قاصد عيالك؟ هتفضل كده يموتوا لك حبايب ويسيبوا لك الشك نار جايدة في قلبك؟ كل جرح يقدم يتجدد بجرح أوعر. والموت إيه غير كم جرح شيعهم الزمن ورا بعض؟ هتبكي يا جد؟ أيوة يا مهران عبكي. أنا جدي توحيد. على كلهم، جدتك وامك وخالك وكتير. شايب الراجل يبكي. لا يا ولدي، في الحالات دي البكا رحمه مش عيب. هتبكي عشان مش هتشوفهم تاني؟ لا هتشوفهم، هيجي يوم وتشوفهم. عارف انا هبكي ليه؟ ليه يا جد؟ لأنهم عملونا على غفلة ومشوا من غير ما يكونوا، من غير ما يغلوا الكلب يعمل حسابه. كلهم ما يجلوش وعيسمونا ويمشوا، أمي برضو ما قالتش زي ما يكونوا، مش عايزين يقولوا أو مستعجلين، شايفين ان الدنيا مش مكانه. انت تحب جدي توحيد اكتر ولا امي ولا خالي مرعي؟ احبهم كلهم، كل واحد منهم خد حته مني ومشى. انت هتحب عينيك اكتر ولا ايدك؟ ايدك ولا رجليك؟ انا احبك انت اكتر من اي حد. صدقني يا مهران بقيت اخاف على اللي احبهم ويحبوني. الحاجة جوا. ايوه فرحة، بس حالته صعبة قوي. حد معاه؟ مهران بس. انت ممكن اخش عنده؟ ما اظنش يا فرحه، قال لي ما تدخلش حد. طب افتح لي الباب حتى لو من بعيد، اطلع عليه وامشي. تعالي.
ايه اللي موقفك هنا؟ محدش قال لك ان دي منظرة رجالة ولا ايه؟ يا تمشي يا تطلع للحريم لو عاوزة منهم حاجة. وانت شغلتك ايه هنا بالظبط يا مناع؟ احنا في حزن ولا في مسخرة يا اخي؟